الأمريكية اللي انتم شايفينها دي اسمها روكسي سايكس، كانت بتعمل في مجال العقارات، لكن في يوم راجل قال لها ان قدمك او رجلك احلى قدم شفتها في حياتي. روكسي بقى تسكت والموضوع يعدي على خير، فقررت تبيع جوارب او شرابات رجليها المستعملة، ومع اول سنة يا عزيز المصلية باعت جوارب مستعملة ومعفنة باكثر من 100,000 جنيه استرليني. تلبس الشراب من هنا وتمشي بيه حافية وتنام وتلعب بيه لمدة 3 ايام من غير ما تقلعه طبعا، وبعدها تبيعه بعشرات اضعاف ثمنه من غير ما يتغسل يابا، وتلبس غيره وهكذا. روكسي دلوقتي بيتابعها مئات الالاف على الانستجرام، الناس بترسل لها رسائل لحجز جواربها المعفنه. يا ريت يا روكسي اول ما تبداي تبيعي ضوافرك تعرفينا عشان احنا ملناش في الشرابات قوي. الأمريكية اللي انتم شايفينها دي اسمها روكسي سايكس، كانت بتعمل في مجال العقارات، لكن في يوم راجل قال لها ان قدمك او رجلك احلى قدم شفتها في حياتي.